اهلا بيكم. النهارده ان شاء الله اختبار او مراجعه لشاحن 2 بطاريه ليثيوم. هنشوف مع بعض سعر الشاحن، وهل الشاحن ده بيشحن بطريقه سليمه وبيحافظ على بطاريات الليثيوم وآمن سعره، وهل ننصح بشرائه ولا لا. كل ده هنشوفه في فيديو النهارده ان شاء الله. ولكن ما تنسوش عمل لايك للفيديو واشتراك في القناه وتفعيل الجرس وشير للفيديو لاي حد محتاج شواحن بطاريات ليثيوم ومراجعه الوصف. هسيب لكم بعض الفيديوهات لدوائر شحن بطاريات الليثيوم ونلتقي بعد الفاصل. تابعونا. الشحن اللي معانا مخصص لاتنين بطاريه، في 2 هولدر قابلين للتعديل، يصلح لمجموعة كبيرة من بطاريات الليثيوم. تظهر معاكم دلوقتي أنواع البطاريات اللي ممكن تشحن: ليد انديكيشن، وفيشة الشحن بيتوصل بفيشة الحائط مباشرة بدون أسلاك. طبعا دي ميزة وعيب، يعني بعض الناس بتحتاج إن يكون الشاحن على المكتب وتضع وتشيل البطاريات بشكل سلس وأفضل، ولكن في ناس ما عندهاش مساحة وبتفضل الطريقة دي ان يكون الشاحن في الفيشة وفي الحائط مباشرة. فدي لا هي ميزة ولا هي عيب. زي ما قلنا في هنا ليد انديكيشن او ليد بيان، ده بيظهر عملية الشحن او الفول تشارج او فصل الشحن. 2 كلر: احمر للشحن واخضر عند فصل او اكتمال الشحن. البيانات اللي موجودة على الشاحن: بيعمل على ال 110 او ال 100 فولت وال 220 فولت او ال 240 فولت، والاوت بوت 3.7 فولت 450 ملي امبير. طبعا الاوت بوت 3.7 فولت هو يقصد نوع البطاريات اللي بتتشحن اعتقد، لان لو الاوت بوت 3.7 مش هيشحن بطاريات الليثيوم اللي بيكون اكتمال الشحن عند ال 4.2، فالمفروض الجهد يكون اعلى من كده. طبعا كل ده هنشوفه مع بعض. ده شكل الشاحن. خامة الشاحن يعني خامة متوسطة، الشحن خفيف، غالبا البوردة بتاعته هتكون بوردة بسيطة، ودايرة الباور هتكون دايرة بسيطة. الهولدر يعني كنت أتمنى يكون الخامة بتاعته أحسن من كده، خامات خفيفة زي ما حضراتكم شايفين، يعني مش هتكون عملية مع المدى البعيد أو الفترة الطويلة في الشغل، ولكن على قد ثمنه. الشاحن سعره أقل من $2، وده طبعا الخامات دي بتكون متوقعة في الفئة دي من الشواحن. تعالوا مع بعض نشوف بعض الاختبارات. اول حاجة هنختبرها: هل الاتنين هولدر منفصلين عن بعض؟ يعني لو انا حابب اشحن بطارية جهدها 3.5 فولت وبطارية تاني 4 فولت، هل كل واحدة هتشحن على حدة ولا الشحن هيتعامل معاهم كأنهم بطارية واحدة؟ وده طبعا فيه خطورة وهنقول ليه. طيب هنشوف هل الاطراف دي متصلة مع بعض ولا لا. ده السالب، فعلا السالب موصل مع بعض. طيب الموجب، هل الموجب برضو موصل مع بعض؟ اتوقع انه يكونوا برضو موصلين مع بعض. الشواحن اللي في الفئة السعرية دي طبيعي هيكون الاتنين هولدر موصلين توازي او من مصدر واحد، يعني البطاريتين بتشحنوا كأنهم بطارية واحدة. وده خطورته فيه: لو وصلت بطارية 3.5 فولت ووصلت بطارية تانية في الهولدر التاني 4 فولت، هيمر تيار عالي من خلال أقطاب الهولدر من البطارية الأربعة للبطارية 3.5 فولت وكأنها بتشحنها، وده فيه خطورة على البطاريتين وعلى الجهاز نفسه. فدي أول نقطة سلبية في الجهاز. تعالوا مع بعض نشوف جهد الشاحن. هنوصل الشاحن زي ما حضراتكم شايفين، ليد أخضر، ونشوف الجهد. هل النوع ده من الشواحن كونستانت كارنت أو كونستانت فولتج؟ ده اللي هنشوفه مع بعض. لو الجهد 4.2، إذا ده كونستانت فولتج، يعني التيار مش ثابت وبيقل مع ارتفاع جهد البطارية. لو الجهد 5 فولت وبيفصل عند 4.2، إذا ده كونستانت كارنت، يعني التيار شبه ثابت على مدار فترة شحن البطارية. تعالوا نشوف مع بعض الجهد. الجهد 4.2، إذا ده كونستانت فولتج، يعني الجهد ثابت، ولكن اللي بيتغير التيار. التيار عند بدء الشحن ممكن يكون
300 ملي امبير لو البطاريه مثلا 3.7 فولت، والتيار بيقل الى ان يصل ل 4.2 يكون التيار بالملي امبير. طيب يهمني جدا اعرف اذا كان الشاحن بيفصل الشحن عند 4.2 نهائيا، او ان التيار بيثبت عند 4.2 او عند تساوي جهد البطاريه مع جهد الشاحن والتيار ما بيفصلش. هنعرف ده ازاي؟ لو الليد اضاء اخضر يعني فصل شحن والجهد نزل بنسبة بسيطة، إذا فعلا الشاحن فصل تيار الشحن نهائيا عن البطارية، وبالتالي تيار البطارية بينزل بنسبة بسيطة. تعالوا نشوف البطارية دي 3.9 فولت. نشوف لما نوصل بالشكل ده الليد الأحمر أضاء، وطبعا ممكن نقيس جهد البطارية من الهولدر التاني لأنه قلنا موصل توازي. جهد البطارية رفع 4.10 من 100، 4.11 من 100، 12. الشحن شغال. طيب عايزين نشوف تيار الشحن. هنقيس تيار الشحن بالمالتيميتر تاني. زي ما حضراتكم شايفين طبعا البطارية شبه مشحونة، الجهد فوق ال4 فولت، وبالتالي تيار الشحن في حدود كمتوسط 150 ملي أمبير. بيرفع ليه 200 ملي وبينزل. هنجرب نشحن البطارية دي لأنها أقدم شوية، فمش هتاخد وقت كتير في الشحن عشان نشوف فصل الشحن. 4.15 فولت. تعالوا مع بعض نجرب ونشوف الشحن. الليد الأحمر أضاء، جهد ارتفع ل 4.25 أو 26%، وتعالوا مع بعض هنشوف هيفصل شحن عند كام فولت بالظبط. زي ما حضراتكم شايفين الشاحن فصل عند 4.28. كنت أفضل طبعا إن يفصل عند 4.2، ولكن يعني مقبول. حتى 4.3 فولت مقبول، مفيش أي مشاكل، ولكن بيسبب إجهاد أو استنزاف البطارية على المدى الطويل. جهد البطارية انخفض، وبالتالي ده اثبات ان الشاحن فصل تيار الشحن نهائيا عن البطارية، وده شيء انا بصراحة ما كنتش متوقعه. لان الانواع الرخيصة غالبا بيكون كونستانت فولتج، يعني الجهد الاوتبوت الشاحن محدد عند 4.2، والبطارية بتشحن وبيتوقف الشحن عند تساوي جهد البطارية مع جهد الشاحن. ولكن هو زي ما حضراتكم شايفين الجهد نزل، وبالتالي البطارية حاليا مفصولة عن الشاحن. طيب هنسأل سؤال. قسنا جهد اوتبوت الشاحن بدون البطارية كان 4 تقريبا 21 أو 22%. ازاي البطارية شحنت حتى 4.28 فولت؟ ده سؤال اتمنى تجاوبونا في التعليقات. دايما بنقول ان البطارية مش بتشحن اكتر من جهد الشاحن، فازاي الشاحن بدون البطارية بدون توصيل البطارية كان 4.21 او 22%، وعند توصيل البطارية شحنت ل 4.28%، يعني اعلى من جهد الشاحن؟ قلنا يا ريت تجاوبونا في التعليقات، وان شاء الله هجاوبكم برضو في التعليقات تفسيري للنقطة دي. طيب تعالوا نشوف مع بعض. نفتح ونشوف شكل الدايرة من الداخل. في مسمار هنا، اعتقد في مسمار تاني هنا. دي قطعة عازل بين أقطاب ال 220 فولت والبوردة، ودي البوردة بوردة شاحن عادية جدا وبسيطة جدا، مفيش أي مكونات على الوجه السفلي. فيها دايود واحد على الانبوت، وقلنا دايما لما بنلاقي دايود واحد مش بريدج دايود أو 4 دايودات، ده بيدل إن الشاحن أقل من 1 أمبير.
وفعلا الشحن اللي معانا 450 ملي امبير. كذلك طبعا هنلاقي قيمة مكثف التنعيم اللي موجود على الانبوت، مكثف الجهد العالي، قيمته برضو منخفضة 2.2، ولكن مقبولة بالنسبة للتيار ده. ترانزستور الباور غالبا بيكون 13001. 13001 فعلا ده ترانزستور باور واحد بيعمل من خلال نبضة عند شحن المكثف. بيمر تيار بسيط لقاعدة الترانزستور من خلال مقاومة ستارت اب من الموجب للبيز، من موجب المكثف من خلال المقاومة دي لبيز الترانزستور. وقيمة المقاومة دي بتكون قيمة كبيرة زي ما حضراتكم شايفين 2.2 ميجا اوم. بيمر تيار بسيط لقاعدة الترانزستور، وبالتالي بيمرر تيار بسيط. عند مرور التيار البسيط ده الملف المساعد هيمرر نبضة من خلال المكثف بتغذي بيز الترانزستور بتيار مناسب لتمرير تيار اعلى في ملف المحول، وبالتالي بيتولد فيض مغناطيسي في المحول وبيخرج تيار على الملف الثانوي، وبيتم تعديله وتقويمه من خلال الشوتك دايود ده ومكثف الاوتبوت 220 مايكرو فاراد 10 فولت. وطبعا من خلال الزينر دايود والاوبتوكوبلر بيعمل على امتصاص النبضة عند خروج الجهد المظبوط حسب ضبط الزينر دايود الموجود، وغالبا بيكون 3.7، والاوبتوكوبلر بياخد في حدود 6 فولت، وبالتالي الجهد هيتظبط عند 4.2 أو 3. عند شحن المكثف بالجهد المطلوب هيمر تيار في ليد الاوبتوكوبلر، وبالتالي ترانزستور الاوبتوكوبلر يمتص التيار اللي موجود على قاعدة الترانزستور، وبالتالي يتوقف الترانزستور. في حالة وجود حمل طبعا الجهد بينخفض عند توقف ترانزستور الباور، وبالتالي هيتوقف الاوبتوكوبلر وتمر نبضة تاني لقاعدة الترانزستور، والترانزستور يعمل على تمرير تيار في المحول، وهكذا دي دايرة الباور. بالنسبة لهنا في دايرة اي سي، الاي سي ده زي ما حضراتكم شايفين تيار الشحن او الاقطاب الموجبة القطب ده وده خارجين من خلال الاي سي. اذا ده اي سي شحن مش اي سي لإدارة الليد، وبالتالي الشحن بيتم من خلال الاي سي ده. هنحاول نظهر الكود بتاعه، اعتقد 3582. ده اي سي مشهور جدا في شحن بطاريات الليثيوم، وبيمر من خلاله تيار شحن بطاريات الليثيوم، وبيعطي انديكيشن من خلال 2 ليد. وطبعا الليد اللي معانا 3 طرف، ليد احمر واخضر، هو فعلا بيفصل تيار الشحن نهائيا عند الجهد المطلوب ويستشعر تيار الشحن. فدي دايرة الشاحن، وتقييمنا للشاحن اقل من المتوسط ومناسب بالنسبة لسعره، يعني يؤدي الغرض. ولكن طبعا بننصح بحاجة افضل من كده، ولكن الميزانية ما تسمحش او مش متوفر عندك غير الشاحن ده، فهو هيؤدي الغرض معاك في شحن بطارية الليثيوم. سعره 85 جنيه، اقل من $2 في شركة لامباترونكس. كده نكون خلصنا كل حاجة عن شاحن بطاريات الليثيوم ده. ما تنسوش الاستفادة يدعمنا بلايك واشتراك في القناة وتفعيل الجرس، ونلتقي في فيديو قادم ان شاء الله. سلام.